صباح الخير أحبائي وأعزائي. ما أسفل وما أقول أحقر شيء التمسك بالحياة وبالفلوس، واللي بتضيع الإنسان. ماذا ينتفع الإنسان لو كسب العالم كله وخسر نفسه وأهلكها؟ مشاهد جديدة لمنى زكي ممنوعة من العرض أكثر جراءة، وهي ترتدي ملابس مشينة. خبر مشين جدا لهذه الفنانة العريقة. تعرضت منى زكي لهجوم شديد بسبب تجسيدها دور يراه المنتقدون جريئا في فيلم أصحاب ولا أعز، الذي يعد النسخة العربية من الفيلم الإيطالي الشهير بريفكت سترينجرز. وفي الوقت نفسه وجدت منى زكي دعما كثيرا من زملائها بالوسط الفني وكثير من جمهورها، وأيضا من نقابة المهن التمثيلية برئاسة الدكتور أشرف زكي. وجاء الهجوم على منى زكي بسبب بعض الألفاظ في فيلم أصحاب ولا أعز، ولأنها خلعت ملابسها الداخلية ضمن أحداث العمل المنقول بكل تفاصيله من النسخة الإيطالية الأصلية. تفاصيل النسخة الأصلية من أصحاب ولا أعز. ورغم أن الفيلم العربي أصحاب ولا أعز الذي يعرض على نتفليكس يعد نسخة منقولة بكل تفاصيل المشاهد والحوار وأيضا انفعالات الممثلين من الفيلم الإيطالي بيرفكت سترينجرز، فإن هناك مشهد لشخصية منى زكي أكثر جراءة من مشهد خلع ملابسها الداخلية. لم ينفذه صناع النسخة العربية، وربما فضلوا أن يبتعدوا عنه ويحسبوه لأنه أكثر جراءة في الفيلم. حاجة محزنة. منى زكي في أصحاب ولا أعز، وجسدت منى زكي في فيلم أصحاب ولا أعز دور مريم، فيما تجسده في النسخة الأصلية الإيطالية الممثلة آنا فيجولانا في دور كارليتا. وفي المشاهد الأخيرة من الفيلم الأصلي مع اشتعال الصراع بينها وبين زوجها ليو ويجسد دور فاليريلو، تضطر الزوجة إلى إثبات لجميع الحاضرين إنها لا ترتدي ملابس داخلية، في تحدي شديد لانفعال زوجها عليها الذي تعتقد إنه مثلي الجنس. ذلك المشهد لم ينفذه صناع الفيلم العربي أصحاب ولا أعز، ولم ينقلوه من الفيلم الإيطالي، رغم أن الحوار بالكامل وبتفاصيل المشهد منقولة بشكل متطابق من النسخة الإيطالية. وابتعد صناع الفيلم العربي عن تفاصيل مشهد خلع كارولينا أو مريم للأندروير، إذا أن في الفيلم الأصلي ظهر المشهد أكثر وضوحا. الفيلم الإيطالي بريفكت سترينجرز أبطال أصحاب ولا أعز يشار إلى أنه يقوم ببطولة فيلم أصحاب ولا أعز منى زكي وإياد نصار ونادين لبكي ودايمون بوعبود وعادل كرم وجورج خباز وفؤاد يمين وريموند عازر، ومن تأليف فيليوليدا. وكتب السيناريو والحوار العربي له وسام سمير، وإخراج وسام سميرة. نحزن كل الحزن على ما يحدث بمصر، على ما يحدث من هذه الهزيلة. أين ثقافتنا العربية؟ أين؟ لا مش عايز أقول بقى أنتوا عرفتم ليه الكورونا أصبحت أكثر انتشارا بسبب اللعنة اللي حلت علينا، وبسبب الكوارث اللي بتحصل، وبسبب المهازل اللي الناس بدأت تبعد عن ربنا. طبعا أكيد كل الناس بتجري ورا هذا الفيلم، بتجري ورا الضلال، بتجري ورا هذه الحاجات الصعبة. يا جماعة كلنا محتاجين ان احنا نقرب من ربنا. الشيطان قادر انه يقدر يعمل كل حاجة. ولكن تعليق مفاجئ من منى زكي بعد دورها في فيلم أصحاب ولا أعز. ماذا قالت منى زكي وهي ترتدي فستان بذيء جدا جدا؟ حرصت الفنانة منى زكي أن تنشر الآراء الإيجابية حول دورها في فيلم أصحاب ولا أعز، الذي نال عاصفة من الانتقادات بسبب ظهور أحد أبطاله مثلي الجنس،
وصلنا لهذه المرحلة البشعة، مش عايز أقول النجسة، وذلك غير خاصية الأسطوري بحسابها الرسمي بموقع الصور الفيديو والانستجرام. وفور نشر الآراء الإيجابية وجهت الفنانة منى زكي نصيحة لنفسها عن 6 أشياء يفعلها الأشياء الأقوياء ذهنيا. وتستعرض في السطور التالية النصائح التي ذكرتها الفنانة منى زكي: تخطي الأمور، عدم إضاعة الوقت في الشعور بالأسف على الحال، تقبل التغير والترحيب بالتحديات، الحفاظ على السعادة، عدم إضاعة الوقت في أو الطاقة في أمور لا يمكن التحكم بها، التحلي بالطيبة والحياة، وعدم الخوف من التعبير عن الرأي، خوض المخاطرات المحسوبة، الاحتفال بنجاح الآخرين، وعدم الشعور بالغضب تجاه ذلك النجاح. فيلم أصحاب ولا أعز مأخوذ عن الفيلم الإيطالي بيرفكت سترينجرز، وتدور أحداثه حول 7 أصدقاء يجتمعون على العشاء ويقررون أن يلعبوا لعبة، حيث يضع الجميع هواتفهم المحمولة على طاولة العشاء، بشرط أن تكون كل الرسائل أو المكالمات الجديدة على مرأى ومسمع من الجميع. وسرعان ما تتحول اللعبة التي كانت في البداية ممتعة وشيقة إلى وابل من الفضائح والأسرار التي لم يكن يعرف عنها بمن فيهم أقرب الأصدقاء. ويجسد الفنان اللبناني فؤاد يمين شخصية مثالي الجنس ويخفي الأمر عن أصدقائه. كلام هزيل، قصة مهما إن كانت تمثيلها حلو مهما إن كانت هدفها، لكن الهدف هو إظهار العيوب، إظهار الأخطاء للأشخاص. ما ينفعش يا جماعة كل الكلام الهزيل ده وكل قلة الأدب والأباحة إنها نوصل لهذه المرحلة ونرجع نقول الكورونا بتزيد ليه، ونرجع نقول المرض بيزيد ليه. كلنا بنجري ورا يعني مش كلنا، كتير من الشباب بيضيع بسبب هذه الهزائل. أولا بقى ما بقاش في القرب من ربنا، بقى الانحطاط، وكمان الميديا بتبحث وتجري ورا الفلوس، فبتجيب الأولاد والشباب وتحطهم منحطين تحت رجليهم وتدوس عليهم. حرام عليكم، الأولاد دول هم أولادكم وأولادنا وكل حاجة. أرجوكم أرجوكم أرجوكم، يعني كفاية كده، كفاية كده، ارحمونا، ربنا موجود. ويا رب يا رب يا رب تكونوا دايما يا مصريين بألف خير وسلامة. خدوا الإيجابيات من الآخرين، ما تاخدوش السلبيات. الإيطاليين أصلا كلهم شواذ جنسيين، 3/4 بيجوزوا الرجالة بعضيهم. يعني يا جماعة ما نوصلش لهذا الانحطاط. إن كنت غلطان قولوا لي أنت غلطان، أنا مستني تعليقاتكم وتقولوا لي إن كنت مخطئ ولا. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، لو عجبكم الفيديو أرجو الاشتراك في القناة وقناة الملكة والأمير، ولكم منا كل الحب والتقدير، وأرجو إن الفيديو يعجبكم.